ساره صحة بنتي، تبعي مع المسالة. شوفي، نعطيك خمس حبات تشينه. ندوهم معنا الحمام باه ناكلوهم ونحو الشياطة تاع التحميمة. ما تهبلينيش، هذه الخطرة الاولى والتاليه اللي نعاودها لك. والله غير قتلتك بالهراوه. عطيت لك خمس حبات تشينه وديت من عندك ثلاثه، شحال يبقاو عندك؟ ايه، كي تديتي لي ثلاثة يبقاو لي زوج، انا ندي حبة وانتي حبة. وخديجة كتخرج من الحمام تبقى شايطة ولا ما ندوهاش معانا؟ آه حوجي، انا على العائلة تاع المهابل اللي راني عايشه فيها، باغية هي واختها يدخلوني زنقه الهبال انايا. ايه، شا قلتي لي؟ كي خايفة الا خديجة اختك تخرج من الحمام وما تلقاش باه تنحي الشياطه تاعها. ارواحي مالا تيا واختك نحيكم اليوم انا الشياط، هذا الشياط اللي بحاكمكم. A few moments later. يا إلهام، تجري تجري، ما علابالكش بمن تلاقيت اليوم وانا جاية l'école. كون نقول لك بمن تلاقيتي ما تقوليش محمد برك. هاكي واجدة نقول لك الشا قال لي؟ ياو قال لي صباح الخير وشاف فيا كيما هكا. يا انا بلي ياو يعشق فيك، اهو بدا يعشق فيك. بصح كاينه حاجة، ماشي تقعدي هكا بهذا ال style ما يزيد يبغيك. بدلي ال style تاعك، نحينا ذوك قرون اللي كي دايرتهم. نقول لك حاجة، ما يبغيك هكذا انت بهذا القرون هذو.